هذه هي اخوتي، هذه هي، هذا هو المستوى تاعنا، دور ثاني وصاي ونشاوروا، هذه هي. confirmer لك حنا كون زعما خسرنا لعب normal، ما خسرناش لعب، حنا مدينا les buts، حنا شو كانت فينا عاشوره مديناها. الاول زكاة فطر خلاه يفوت un ballon ما بين deux joueurs، بين deux joueurs مركاها بالراحه. تزوج ثاني joueur دار son تيرا ردها، ولي تيرات الى مريح ثاني عاشوره. اخطاء دفاعية ماندي ثقيل، سوء في الرقابة والتغطيه من ايت نوري وبن سبعيني. اليوم ما جاش محرز، ما كانش تلتم نوري. première mi-temps خسر واحد 70 كره، تصبنا نلعبوا quartier، هو على بالها بلي راه dernier défenseur يدوها لي ماركونا mais دريبلي دفاع سيء. زيدهم محرز وشيبي اللي كوارث هذه الخطره. والمشكل المنتخب سويسرا من يعطينا ده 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 دويتي بزاف اخويا، دويتي بزاف وفيكم على الهضرة بزاف. وفين هو هذاك اللي كان كيقول باللي راه غديو كاس العالم؟ فين هو صاحبنا؟ ارى ليا السي المونتاج نشوف، ارى ليا دابا. تكثر الهضره، بغاو يدوخونا بالهضره وكذا ديال ان المدرب هو اللي فيه ال défaut. كرة، شوف كيفاش عطاو الكرة. وهنا تسديد بأريحية تامة. بأريحية، بكل أريحية. بأريحية تامة. حطها. يسجل. دخلت للشباك. اللاعب السويسري الهدف الثاني. ايوا زيد يلاه دوي، مالك دابا سكتي؟ جاتك اللغوه فادحة في الهضرة صاحبي، والله الا في دالك على الهضرة، هضره خاوية ما دير والو، ما كاين والو، هضره خاوية. حط حدا داك الكاس، كل ساعة يقول له عطيني داك الكاس راه نبوسو، راه حنا اللي غنديو الكاس وغنلعبوا ال finale مع البرازيل. يلا دوي درك، مالك جاتك اللقوه؟ المنتخب السويسري المنتخب السويسري في رؤوس اللاعبين، في ذهنه يعني، في راهم تفكيره. راهم يسيروا في المباراة، يعني كما يحبوا هما. نظن أنه الهدف الثاني قضى نوعا ما على معنويات لاعبي المنتخب الوطني. ما نقدرش نقول لك انه المباراة تحسمت حمزه، لانه كرة القدم اذا ما سجلناش في العشر دقائق القادمة وليد. لا شوف حمزة. عرفت واش غيقول بلا ما يدوي. اسمع الهبيل، اسمع الهبيل اخويا كيقتلك عا بالهضره هاد خونا هذا كيبغي، ما فهمتش انا واش، لا حول الله وصافي. والله خونا كيدوزي ولا هبيل ولا ما عرفتش انا منين كيجيب هاد الهضرة. شفنا المنتخب البلجيكي امس كمثال فقط، انه كره القدم انا قلت لك تلعب في 90 دقيقة. المنتخب البلجيكي اللي كان منهزم امام المنتخب السنغالي وعاد في الدقيقة، يعني في اخر الدقائق. المستوى هذا اللي قدمناه امام سويسرا الحمد لله ما لعبناش مع اسبانيا. لو لعبنا مع اسبانيا نظن انه بهذا الاداء النتيجة كانت راح تكون اكبر يا كنتو رجال ما تهربوا تمشي فرقه اللي جات بسم الله. على دابا الارجنتين كتخير، على دابا فرنسا كتخير في المنتخبات، لا خاصك الا كنت بغيتي تكون البطل اللي جا بسم الله، ما كاينش هادي اسبانيا هادي سويسرا هادي لا وين هرب لا وين. هادي هي العقلية ديال البطل. مازال بعيدين، شوف مازال بعيدين سنوات ضوئية بينكم وبين الكره. سير من هنا واحد 20 عام عاد يلاه تلحقونا ولا تبدلوا. عرفت اش غديروا؟ بدلوا هاد الرياضة هادي، ديروا التنس ولا ديروا شي رياضة اخرى. كره ما خداماش لكم انتم. الغالي يعاني بعد التدخل عليه. ثاني. بداية سيئة للمنتخب الوطني. بداية سيئة. قلنا كنت راح تقول وليد بأنه احنا متعودين أن نعود في الشوط نعود في الثاني ولا الشوط الثاني، الثاني في لكن سويسرا. الهدف الثاني مبكر في هذا المستوى. شفت كيفاش عرض رجع الكرة، عاود رجعها. واللاعب المنتخب السويسري وحده، لقى وحده سدد، وعبا كي تسدد مع زيدان، عندك حارس كيما زيدان. زيدان أكيد بأنه الكرة هذا دابا في هذه الهضرة كاملة إلا جيتي عطيتيه شي فرقة وقلتي له ها الفرقة هي دربها، يبقى كيشوف ما يدير والو، والله ما يدير حاجة بالله. على هضرة هاد خونا صاحبي. عرفتي علاش ما بغاوش يلعبوا مع اسبانيا؟ عاد عرفت انا علاش، حيت ما بغاوش يخسروا ب3-0. كيخافوا من 3-0، حيت ديك 3-0 ديال ميسي عمرهم ما ينساوها، واخا حتى لكاس العالم 2060. الناس اللي ما كانتش فاهمه علاش ما حبيناش نطيحوا مع اسبانيا وعلاش فرحنا كي غاليزاو النمسا، هاي ليك النتيجة. النمسا خسروا 3-0 حبيبي. يا لطيف يا لطيف، فزتوا على الاردن بوحدها، الاردن اللي حقرتوا عليها. اسمع واحد قال لك بيتكوفيتش ارحل. واش بقى لك غير بيتكوفيتش اخويا؟ بيتكوفيتش راه مشى لسويسرا، راه عنده جنسية سويسرية. اش داك اخويا تقول له يدرب اصلا المنتخب ديالك؟ علاش اخويا جريتو على المدرب ولد البلاد وجبتو هذاك؟ ترى بنادم هرب ليها صاحبي. حتى بنادم هرب ليه. دابا تيسحب ليه هو بيتكوفيتش كيشوف الفيديو ديالو، راه غيشوف هذا الفيديو هذا كيقول ليه بيتكوفيتش ارحل. بيتكوفيتش dégage، ارحل، ماناش قابلينك خويا، ماناش قابلينك، ماناش قابلين نزيدو نشوفوك كمدرب للمنتخب الجزائري. انت مفلس، راسك خشين، كانك عقلية سوفيتيه، هذه ما تمشيش معنا. احنا الشعب الجزائري يعرف كره القدم، كي يقول لك هذا اللاعبين ما يلعبوش يعني ما يلعبوش. تخشان الراس، شوفوا ندخلك في حيط اليوم. تبهديله، خرجت بتبهديله، خرجت بفضيحه اليوم. اخويا نتوما كتقلبوا على الفضيحه، نتوما وجوه الفضايح، ما كتسكتوش من الهضره، غنديرو غنفعلو غنتركو. تا من كاس ديال قطر ديال 2022 نضتو كتجبدوها صاحبي، كتقولوا بلي كون كان المنتخب الجزائري مشارك تما كون هو اللي وصل للنصف النهائي، كون هو اللي دار، كون هو لا هو كون هو اللي دا الكاس. هما واحد وجه الكوارث صبح علينا كارثة كارثه، تقول ما عرف شنو طرا، هو اللي غيطرا راه كان باين. هذاك الشيء راه بان من نهار الماتش ديال الارجنتين 3-0 عباد الله، والنهار الماتش ديال النمسا فاش نضتو كتهربوا من اسبانيا، داكشي راه باين. المنتخب القوي واللي عنده شخصية ما كيهرب ولا يهاب احدا ولا يهاب اي منتخب كيفما ما كان. هذه هي الاستراتيجية اللي كتمشي بها المنتخبات القوية، يا اللي كتفهموا في الكره يا اللي كتقولوا كتفهموا في الكره، والله ما كتفهموا شي وزه. انا قلت لكم اخوتي سيروا دبروا شي رياضة البيك بونغ ولا شي رياضة شتي الكره الامريكية هي اللي تصلح لكم نتوما. كارثة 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 كبيرة. شوف هادو وجه الكوارث، شوف كارثة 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 كبيرة، كارثة كبيرة تقصى بهذه الطريقة، كارثة كبيرة تقصى بسبب المدرب اللي ما يعرفش يقرأ المباريات، كارثة كبيرة بسبب مدرب غير مرن من الناحية التكتيكية. انت قاري اكثر منه. كارثة كبيرة تقصى بسبب مدرب ما على بالوش انه الدفاع تاعو راهو كارثي. كارثة كبيرة تقصى لانه مدرب ما يعرفش انه لاعب منتهي من الناحية الدفاعية، ما يقدر يعطي لك والو، ما يقدر يعطي لك والو. وجهك وجه التدريب، وجه التدريب، سير درب انت، سير درب انت، قول لهم راه غنهضر، هضر مع السي طبون، قول له ودي راه بغيت ندرب المنتخب، سير عطيك التدريب، سير ما حد القضية واقفة وقضية متشنجه، سير اصاحبي اغتنم الفرصة. يا وجه المصائب، انتم وجه الكوارث، كارثة كارثة، انتم وجه الكوارث، انتم ما فيكم الهضرة بزاف، والكره راه كتجازيك على حسب النية ديالك وعلى حسب الاقوال ديالك. اقول في كلمة واحدة، لقد غرقنا وغرق معنا فرعون. بالسيف ما عرق فرعون اخويا، بالسيف. هذا راه كتسمى التفرعين، هذا راه ماشي فرعون، هذا راه التفرعين. واللي تفرج في ذاك الماتش ديال النمسا يقول هاد الناس هادو ما عادش باغيين يديروه، متعادلين زعما، واحد الثقة واحد كذا زعما، الاخرين متيقن من راسهم باغيين اسبانيا، الاخرين تا هما تيقن من راسهم باغيين سويسرا، ملي جا والو. وكو بعدا عاد فرعون. هذا راه التفرعين، هذا ماشي فرعون. سيرو سيرو سير سير عليا، سير سير عليا سي تبون، سير سير بدل ديك سكوفيتش ولا ما عرفتش كيتسميوه، سير بدل ديك سكوفيتش، راه شواه لك بسميتو عليه. ولا ما نتوما موالفين بالشوهه وكتضحكونا، الله يخليكم ديما كتضحكونا، هادشي اللي نقول لكم. وحنا بعدا راه فرحنا، نكذب عليك، رحنا فرحنا وشبعنا فرحه، خصوصا ملي تسجل الهدف الثاني بردنا قلبنا ديال بصح. سبحانك، ديك الهضرة اللي كتهضروا نتوما، كل ما كتزيدوا في الهضرة كل ما غاديين في الخسارة. حنا غنشوفوكم في غتوصلوا بهاد الهضرة ديالكم. ودابا ملي خرجتوا عندكم ما تزيدوش ديروا الفيديوهات، بقاو حاضيننا، راكم ما مشيتوش، بقاو مقابليننا. واخا خسرتوا المقابلة قابلونا، زيدوا قابلونا، كل ما نتوما كتقابلونا كل ما حنا زايدين للفوق، نتوما راجعين للور. عودوا الى الجزائر. لا راهم عادوا راه لعبوا بالخطة تي، الخطة تي ديالاش؟ الخطة تي هي الخطة ديال الطيارة. الكره وصلوا دابا، الكره وصلوا داو كاس العالم. لا حول الله صاحبي، كوميديا والله الا كوميديا بالله. ترى المغاربة نشطوا البارحه، كانوا كيتسناو معاه يخسروا. حساب قديم هذا باش يشدوا معاك الناس واحد الحساب ويبقاو يتسناوك كتخسر، راه يعني راك انت راك يعني ما خليتي حتى دوسينقي، راك وسختي الدواسه كاملين. شتي على حاله، شتي على حاله، ما كتخليو حتى شي دوسينقي شي حاجة باش نضامنوا معاكم. بغيتو غنتشفوا فيكم، ها حنا تشفينا فيكم ديال بصح. سمعت الشارع المغربي كامل صباح فرحان، سبحانك الله. داكشي كيدير لهم الله، داكشي على قد نيتهم هما يا خايبة كيعطيهم الله داكشي على قد النية ديالهم. الدراري واش نتوما صحابكم الجزائر خسرات؟ باقي ما خسرات، باقي عندها واحد المقابلة، يقابلونا. حتى الرئيس تاعهم ما يقابلنا، هو يقابلهم وهما ما يقابلونا. بغاو يقابلونا سيدي، خليهم يقابلونا، الله يخليهم ديما مقابليننا، امين. الله يخليهم ديما لتحت لتحت، امين. حنا كنمشيو على قد النية ديالكم نتوما، حنا ماشي زعما كنسبوكم، لا لا. بغيتو خاوه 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 خاوه، بغيتو العداوة العداوة، ما عندناش مشكل. ودابا راه شابكه شابكه تزيد شبكة، حنا مالنا واش غنجيو نتصالحوا معاكم ولا؟ نتوما ماشي ديال الصلح، ماشي ديال الصلح، ماشي ديال الصلح. باينة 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 انتي يا كاميكاس. وديروا abonner، ديروا abonner، ديروا j'aime الا وصلتو حتى لهنايا. تحياتي الاخوان.